بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة وكان أمر الله قدرا مقدورا بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا क्या बात है।